الألعاب المهمة جداً في تطور الأطفال سواء كانوا أولاد أو بنات. من خلال هاي اللعبة بنقدر نعلم الطفل إنه يأشر على أعضاء الجسم المختلفة مثل العيون، الأنف، البطن، والأقدام. ومن خلال هاي اللعبة كمان بنقدر نعلم الطفل الأفعال البسيطة مثل ال baby عم بياكل، ال baby عم بيشرب، أو ال baby نايم.